السلام البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم بالنسبة لليوم، عارفه راسي غبرت وشحال ما درت لكم شي فيديو، ولكن اليوم المهم قلت ندير لكم هكا مرة مرة شي فيديو تعليمي ديال الحنة. غنبدا بهاد الرشيمه، غندير غير رشيمه صغيرة بحال البنات اللي بغاو شي حاجة خفيفة الرجلين. كديروا مثلا هاد الوريضه هادي، شفتوها؟ كنديروا وريضه عادية ومن بعد كنديروا فوقها ثاني وريضه يعني صغر منها، يعني هذيك ديال السنينات هذه بالدميعات اولا بنقيطه عراض كما كنقول لهم انا. صافي، يعني النقش الهندي راه من ابسط النقش اللي تقدروا تخدموا. هو الا بغيتو تتعلموا بداو بها ولا بديال الخطفة، هادو بجوج ساهلين. من بعد يعني حتى تحكمي في الابره وتطوري يديك زعما وتطوري شوية ويديك تخفاف، ديك الساعة تخدمي النواع الاخرين، ومع الوقت راه غتعلمي ليهم بشوية بشوية. صافي هانتوما هنايا درت هادوك الوريضات صغار، من بعد درت هاد اللعيبة هادي. الوريضه كتجي على شكل بيضاوي وكديري ليها السنينات واقواس هكا والنقط وسطهم. صافي وكتكملوا على داك الشكل، يعني كتبقاو تخدموا بزاف غير بهاد الوريضات، هاد الانواع ديال الوريضات لاش خصكم تعرفوا، وغديروا فيهم يعني غديروا منهم بزاف ديال الشكيلات كيف ما كنقول لكم ديما. هنايا ثاني نفس الحاجة، يعني داكشي اللي درنا من هاد الجهة غنديروه ثاني من الجهة الاخرى. يعني كنديروا هاد الوريضه ديال الحلزون، شفتوا طريقه الحلزون. المهم الا بغيتو شي حاجة ولا بغيتو شي رشيمه، بغيتو تعرفوا كيفاش تبداوها ولا كيفاش تنقشوها، حطوها ليا في les commentaires في اي نوع ديال النقش، سواء الصحراوية سواء الهندي. يعني غنحط لكم رشيمات مختلفين، يعني ما غاديش ندير لكم الصحراوي نبقى في الصحراوي حتى نسالي السلسلة، ما غاديش ندير هكاك، كنتعنكش حتى انايا صراحة. يعني من الاحسن ندير لكم هكا، يعني رشيمه مثلا ناخذ رشيمه من اي نوع ديال النقش ونبقى نخدمها لكم ونشرحها، فهمتوا؟ شفتوا نفس الطريقة، داكشي درت من هاد الجهة درتو من الجهة الاخرى. صافي وكديروا هادوك الدميعات هكا من الجناب وسميتو، وكتخدموا ديك الساعة الباقي. هنايا ثاني درت وريضه الحلزون والدميعات عراض، شفتوا؟ صافي من بعد كنديروا هاد الدميعات هادو كيكونوا خارجين لبرا. صافي وكتكملوهم هكاك نفس الحاجة، كديروا العكس ديالها وبالنقاط ولا بالدميعات، يعني كتخدموا نتوما كيف ما بغيتو. كيف ما قلت لكم هنا العكس ديالها كتجي على شكل سبوله، وكديروا نقيطات اولا دميعات، يعني كتختاروا اللي بغيتو نتوما. صافي وصبيعاتي راه كديروا فيهم يعني اللي بغيتو، كتعمروهم باش ما بغيتو بحال هكا. كيف ما درت انا، درت هكا جوج خطوطه ونقيطات وسنينات. صافي بحال هكا. وتقدروا ديروا شي حاجة هكا مختلفة اولا ديروا نيت بحال، يعني كديروهم كاملين بحال ولا حاجة مختلفة. وكنتمنى الفيديو يكون عجبكم، نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.